مرحبا بكم في قناة تفسير رؤية الأحلام. فضلا وليس أمرا اشترك بالقناة لنستمر بعرض المحتوى. تفسير رؤيا المدرسة في المنام. رؤيا المدرسة دليل على الزواج، لأن الزواج فيه تعليم لأمور الحياة والمسؤولية التي لا يعرفها الشخص سوى بعد الزواج. رؤيا أنك صغير وذهبت إلى المدرسة فهي تشير إلى كثرة الهموم والأحزان، حيث تدل على الاشتياق لأيام الطفولة. رؤيا أنك الذي تعطي درس في المدرسة، فهذا يعني المكانة العالية بين الناس والارتقاء. رؤيا المدرسة ورؤية أنك تأخذ درس وقد نسيت ما تعلمته من هذا الدرس، فهو يعني شدة الخوف من خوض تجربة في حياتك الشخصية والخوف من الفشل والإفلاس. رؤيا الحالم صعوبة في التعليم والدراسة، فهو يدل على المتاعب التي ستقابلك في حياتك. رؤيا الحالم الذهاب إلى الجامعة، فهو يشير إلى الرغبة في زيادة المعرفة. رؤيتك بأنك ذهبت للجامعة التي تخرجت منها يعني إصابة الرأي بالهموم والأحزان. رؤيا الشخص أنه يجلس في الجامعة في وسطه الأزهار والحشائش، تدل رؤيته على إساءة ظن الناس به وهو سيكون بريء. تشير رؤيا المدرسة في منام العزباء يدل على استمرار العلاقة العاطفية مع الشخص الذي تحبه، كما تشير إلى التحصيل والكسب لها. رؤيا البنت العزباء لأصدقائها البنات القدامى يدل هذا على سنوات السعادة وبشرى لها بالخير، حيث إما تحقيقها لما تتمناه في حياتها أو الزواج لها عما قريب. رؤيا الفتاة العزباء الفصل الدراسي دليل على الزواج لها. كذلك الزواج في منام العزباء في المدرسة دليل على أنها سوف تتزوج من معلم في حقيقة الأمر. رؤيا الزواج في المدرسة للمتزوجة يشير إلى النجاح والحصول على الحياة الزوجية السعيدة. رؤيا المتزوجة المدرسة دليل على سماع خبر سار. رؤيا الحامل المدرسة تشير إلى الشعور بالأمن والطمأنينة، وهي تدل على الولادة في ميعادها المحدد. رؤيا الرجل وهو ذاهب إلى المدرسة دليل على كثرة المعرفة التي سوف ينالها في حياته والمال الوفير الذي سوف يحصل عليه. رؤيا الأعزب للفصل الدراسي دل على الزواج، كما تدل على تحسين الأمور للحالم في حياته.